انا سميتي القشرة ديال الشعر وجيت نقول لكم علاش كنبان. كلشي كيبدا بهاد الدهون ديال فروه الراس، ال stress، الهرمونات وحتى الماكلة الدسمة كيزيدوا بزاف. وبالنسبة ليا هذا بوفي مفتوح. Malassezia شنو هي؟ هي فطر صغير كيسكن اصلا في فروه الراس ديالكم، وملي كيكونوا الدهون بزاف كيتحمس وكيحول الدهون لواحد الحمض اللي كيدير الحكام. الجلد ديالكم كيخاف وكيحاول يدافع على راسو، هادشي كيخليه يبدل الخلايا ديالو ثلاثة د المرات اسرع، فعوض الدورة ديال 28 يوم كتولي غير 7 ايام. الخلايا ما كيكونش عندها الوقت تنضج، كتلصق مع بعضها، وها انا كنرجع بحجم كبير على شكل قشور باينة في الشعر. شنو هذا؟ شامبوان فيه zinc pyrithione؟ او لا، هذا كيقضي على صحابي الفطريات وانا كنضعاف. وحمض الساليسيليك راه محترف كيفك الروابط بين القشور ديالي وكيحيدني شوية بشويه. الدار ديالي مشات، ما بقاش عندي فين نسكن. و pyridoxamine كيهدي الوضع، ما بقاتش الحكة، ما بقى حتى التهاب. ولا المكان هادئ بزاف هنا. الماء غادي يدي القصر ديالي. صافي قضيتو عليا، ولكن ردوا البال، غادي نرجع اول ما تهملوا روتين العناية ديالكم.